Coucou tout le monde, مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo spécialement pour les personnes qui aiment le shopping ou bien les achats en ligne. Sinon pour les sites كاين Shein, AliExpress, Wish, Banggood, Amazon, كاين plusieurs sites bien sûr. انا déjà درت لكم une fois على Shein كيفاش ديروا une commande mais malheureusement درتها avant mais يحبسوا la livraison l'Algérie. Alors cette fois-ci بزاف منكم حابين يعرفوا une astuce ou bien فهمكم طريقه باه يقدروا يشريو وتجيهم لا ليفريزون لالجيري باسكو حبسوا كيما شايين انا كنت نشري من عندهم بزاف حبسوا لا ليفريزون لهنا دونك ولاو غير جوست بور لي زوتر بيي حنا en Algérie ما كانش لا ليفريزون. الوغ جبت لكم une astuce تبعتوا بون ديروا une commande تخيروا تشريو نورمال avec une carte de crédit ولا ça dépend باه تشريو وتبعتوها en France الشركه دوك نعتها لكم كيف ديروا لا كوموند ابري هذيك الشركه تجيبها لكم لالجيري. فوالا دوك نعتها لكم هذا لو سيت تاعهم ارسل لي. فوالا لو سيت نديرو سانسكرير هنا كي تكليكيو على سانسكرير تجيكم لهنا بحابين create your account dit par Facebook ou bien Google ou bien enfin l'adresse mail ou bien Twitter. Alors après ma trouve le site كما نعطيت لكم انا درت بين adresse mail جاتني هنا بون chacun كما نقول حنا كل واحد يدخل لو سيت هذا تاعهم ويدير create account تجيه الايدي لهنا. دونك هاد الايدي نهار توصلكم لا كوموند تاعكم بيان لو كولي تاعكم تلقاو فوق لو كولي مكتوب هاد الايدي. دونك كل واحد عنده نيميرو سبيسيالمون شاك بيرسون عنده نيميرو سبيسيال تاعو باه يعرفوك بلي تا هو لا بيرسون لي كومونديت هذاك الكول. سينو هنا لو كولي اريفي انا باسكو حليت في اون بوات جديده لا هذه ما جاتنيش. فوالا هنا كي تكوموندي ولا تبعتي عندهم ان كولي يحطوه لك لهنا. هنا لو بوا ا كالكولي. بون بيان سور لي في هذه ارسل لي كيفاش تعرفوا بلي تجيكم لا ليفريزون باردون. سا ديبون لو بوا تاع لا كوموند تاعك تروحوا لهنا باه تعرفوا قد حتجيكم. تروحوا كالكولاتور فوالا هنايا وين حين تبعتوها باسكو ما عندهم بزاف هنا عندهم غير فرنسا. ديستيناسيون لوين حنا اون الجيري هنا تكتبي الجيري. حنا تعرفي بلو بوا باغ اكزومبل لو كولي تاعك و بيان لا كوموند لي كومونديتيها فيها 1 كيلو. كنديرو 1 كيلو سي با لا بين تكتبوا لا لونغور ولا لارجور باسكو حنا نعطيوك اكزاكتومون بلي تا حيجيك. باغ اكزومبل لا كوموند تاعك فيها 1 كيلو tu calculer يجيكم لي بري تاع سا ديبون بواح نجيبوها. بون هما المود دو ليفريزون كاين 3 كاين ارسل لي كاين كوليسيمو كاين دي اتش ال. باه نعطيكم كيما نقولوا كونساي من عندي انا ديما نخدم ارسل لي. سي فري حطول في لا ليفريزون entre 25 jours حتى 35 jours mais le prix de la livraison ça va raisonnable. Bon, qui vaut 1 kilo, le prix total ou bien le prix de la livraison, ça dépend le poids de le colis tag. Donc, qui m'a le poids 1 kilo avec RCLI, j'ai contre 25 jours, 35 jours, j'ai 15 euros. Colissimo, j'ai 22,8 euros. DHL, j'ai 26,4 euros. Donc لكن حبيتو لكن ما كنتش مزروبين ou bien c'est juste pour shopping ou bien des trucs simples تقدروا تستناو وتجيبوها ب 15 اورو لا ليفريزون. سينو لكن كنتو فريمون تسحقوا هذيك الحاجه ولا معليش une fois ما c'est pas grave. donc جيبوها avec Colissimo ou bien DHL parce que DHL entre 2-5 jours maximum. Colissimo entre 10 jours 25 jours
ارسل لي اللي ما فنخدم بها انايا اونتر 25 حتى ل 35 جور. انا توصلني حتى قبل، توصلني بريسك دي فوا باردون 25 جور تجيني لا كوموند تاعي، كيما وصلت مره اون فوا واحد 32 جور هكاك، ان موا اي 2 جور ميم با وصلتني لا كوموند. دونك دركا نعطيكم باغ اكزومبل افيك شيين كيف ديروا لا كوموند. بون لي في ما تنساوش بلي راهم دايرين بلاك فرايداي، دونك بروفيتي. حنا شايين لي في نعطيكم كيف ديروا كوموند، دونك مانيش حنطول لكم بزاف. اللي ما شافوش الفيديو يروحوا يشوفوها باسكو هدرت لكم بالتفصيل بلي ديتاي كيف دير لا كوموند، كيف تخيري، كيف تجيك لي فيتمون تاعك كيف تخيريهم اكزاكتومون باه يجيو قدك مليح، ما يجيو صغار ما يجيو كبار. الوغ بون حنخير فوالا نخير لا شوميز هذه باغ اكزومبل، اجوتي او باني. فوالا حطيتها في الباني تاعي. الوغ حطيتها في الباني تاعي، ابري رحت لمون باني لقيت لي تروك اللي حابه نشريهم. كوم انا حليت اون نوفيل بواط، دونك عندي غير هادي ديرو بيي. هنا تعملوا لي زانفورماسيون بيرسونيل تاعك. فوالا لهنا بيان سور لي في اليوم الجيري، انا نحكي بيان سور على الجيري باسكو ما فيهاش لا ليفريزون. فوالا لي في لهنا حيكون عندكم ان كود برومو كي تشريو، تكون لا كوموند تاعكم شيتو بصح مليحه. سينو بون كيما قلت لكم لي في لهنا تحطوا لو بيي بيان لا ريجيون، دونك لهنا تحطوا ان فرانس باسكو حين تبعتوا لا كوموند تاعكم لهاد الشركه ارسل لي ان فرانس، تحطوا لو نون برينون نيميرو تليفون بيان سور تاعكم نورمال. هنا لادريس اللي توصل فيها يوصل فيها لو كولي تاعكم باردون، تحطوا لادريس اللي مدوها لكم ارسل لي باسكو افون ما ديروا لا كوموند كونتاكتيو ارسل لي بيان سور سور سيت او بيان سور فيسبوك كيما تحبوا تكونتاكتيوهم، هما يعطيوكم اون ادريس، تحطوا لا بروميير ادريس لهنا et la deuxième هنا، وديروا لا كوموند تاعكم نورمال بوين دو شين هنا، وديروا فاليداسيون. فاليداسيون سا ديبون دوك كيما الشين انا ما فهمتش بايسيرا باي بال شيت بهم من قبل نورمال. سينو دوك لا كوموند تاعكم كي توصل ارسل لي ما تلكوش افون، تبعتوا لا كوموند تسلكوا نورمال لو كولي تاعكم عند شين او بيان نيمبورط سيت، تحطوا تسلكوا نورمال لا كوموند تاعكم. ابري كي تبعتوها عند ارسل لي وي كي تبعتوها عند ارسل لي حين يحكموا يعاودوا لو بوا تاعها اكزاكتومون ويبعثوا لكم لو بري دو لا ليفريزون اكزاكت. اون فوا توصل لهنا اون الجيري حين يكونتاكتيوكم سا ديبون نتوما واش تمدلهم، تحبوا باغ نيميرو تليفون او بيان ليميل. حين يقولكم بلي وصلت بيان سور هما كيما نقول المقر تاعهم اون الجي، كي توصل لتما بيان سور يديروا لا ليفريزون كاون في ولايه لي في ما تتقلقوش، مي يقولكم تحبوا تجي تديوها من الجي ولا نجيبوها لكم كيما نقولوا حنا للدار، وتسلكوا تما لو بري دو لا ليفريزون تسلكوه في لا ليفريزون بعد. دونك ماشي كيما لي زوتر تحبي باغ بايسيرا، تحبي باي بال، تحبي كاش، كيما تحبي نتي سا ديبون واش حابه. وتوصل يوصل لو كولي تاعك فاسيلمون و ان ميم طون تشري من شيين و لي زوتر سيت باسكو حبسوا لا ليفريزون. لي في حد شركه ارسل لي راهي تخدم مع لي سيت كامل، دونك ماشي غير شيين. انا درت لكم ان اكزامبل افيك شيين باسكو ديجا درت بليزيور فوا منو لا كوموند، دونك حبيت نعطيها لكم ديريكتومون. مي نتوما سا ديبون لو سيت اللي حابين تشريو من عنده. جيسبر تعجبكم لا فيديو وتكونوا استفدتوا منه، واللي ما كانوش يعرفوا لاسوس هذه او بيان الطريقه يكتبوا لي في لي كومونتير، واللي شراو اوسي يكتبوا لي في لي كومونتير. et à la prochaine.